السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين كلكم لاباس بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير ان شاء الله. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديال نهار اليوم مع فيديو جديد ونهار جديد على قناتي وقناتكم يوميات احلام في الباديه. كنتمنى الفيديو ديال نهار اليوم انه يكون نال الاعجاب ديالكم ويعجبكم وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم اول قبل ما نبدا الفيديو ديالي نبداو الكلام ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجة البنات كنشكركم جزيل الشكر على الدعم ديالكم وعلى التفاعل ديالكم مع الفيديوهات اللي كنحط لكم. الله يسهل عليكم والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم يا ربي يا ربي. وثاني حاجة كنبغي نشكر واحد جوج ديال القنوات هكا اللي تواصلت معاهم غير في الكومونتيرات. صراحة اول مرة نتواصل مع شي وحده هكا عندها شي قناة وما غتردهاش ليا في وجهي، والله البنات ما نكذب عليكم. بشحال هادي كنت كنتواصل كنعيا ما نكتب والو، ما كاينش اللي كيتسوق ليا شوية، ما بقيتش كنكتب كاع. كنشكر قناة مراكشيه في الباديه، وكنشكر قناة تنظيم وتدبير مع سعاد، تدبير وتنظيم مع سعاد. حتى هي واحد الاخت اللي ظريفة بزاف وبجوجهم ظريفين، الله يسهل عليهم. وكنشكرهم بزاف بزاف من هذا الفيديو هذا، كنشكرهم جزيل الشكر. حيت ال commentaire الاول كتبته اليوم صراحة ما رجعوهاش ليا في وجهي. كنت قلت لهم هكا حطوني هكا في المنتدى عندكم، الله يسهل عليكم، وداكشي اللي داروا. وكنوجه لهم تحية كبيرة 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 بزاف حيت ما ردوهاش لي في وجهي. الله يسهل عليكم والله يعطيكم من ويتو في خاطركم يا ربي يا ربي. الانسان هكا باش كيعاون خوه، يعني قناة يعني ماشي كبار الحمد لله. انا بالنسبة لي حيت انا متبعاهم راه بالنسبة لي كبار انا باديه معاهم من الصفر، يعني متبعاهم يعني قالك ما كيحس بك غير هذاك اللي في حالك صراحة. اما هذوك اللي كيكونوا قنواتهم كبار واخا طلي تكتبي عليهم والله حتى شي واحد ما يتسوق لك والو، ما كيتسوقوش. كنشكرهم بزاف بزاف من هذا الفيديو هذا، كنقول لكم شكرا لكم بزاف، وعمرني ما غنسى هذا الشيء هذا اللي درتوه معايا صراحة. فرحتوني، الله يجازيكم بخير والله يخلي لكم وليداتكم يا ربي يا ربي، ومالين ديالكم يا ربي يا ربي، وخلي لكم والديكم وما عز عليكم في هذا النهار يا ربي امين. وحتى نتوما المتتبعات ديالي الغاليات الوفيات كنشكركم بزاف بزاف بزاف، الله يسهل عليكم والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم والله يحقق لكم داكشي اللي كتمناو في البال ديالكم يا ربي. والناس هكا اللي كينضموا جداد القناة كنقول لكم مرحبا بكم والف الف مرحبا، داركم نورتوني. ما تنساونيش عافاكم les likes ديالكم و les commentaires الزوينين اللي كتكتبوا لي، الله يسهل عليكم. واللي دخلت جديدة كنقول لك الله يسهل عليك، غير دير لي واحد الاشتراك وواحد ال like، وعلاش لا دير لي شي commentaire يكون زوين. شجعوني البنات الله يسهل عليكم، راني كنتكاسل هكا ملي كنلقاش هكا تفاعل في القناة كنتكاسل بعض المرة والله، ماشي بعض المرة كنتكاسل بزاف كاع. ولا عاد لو وقع ليا هكا شي حاجة صافي كنغبر كنميك، تنقول صافي ما كيبغيوش يتفرجوا فيا، واخا كنضرب تماره واخا كندير فيديوهات وهادي والو. ايوا الحمد لله هادشي اللي بغى الله، ما عندي ما نقول. المهم اختي الا كنتي اول مرة كتشوفي قناتي ودخلتي ليها وعجبك المحتوى ديالها، نقول لك اختي شاركي اختي في القناة، الله يسهل عليك. راه كنقولها لكم البنات، عرفتي اليوم كنقلب اليوتيوب في استوديو يوتيوب كنلقى ان 5% اللي مشتركين معايا كيتفرجوا فيا و97% ما مشتركاش معايا، غير كتفرج وكتخرج من هذا الفيديو. كنقول لك اختي اشتركي في القناة الله يسهل عليك، ما عندك ما تخسري واحد ال like وشي commentaire شي قليب ولا شي ايموجي كما حاب خاطرك، غير تفاعلي معايا في الفيديو الله يسهل عليك. راه حنا ماشي غير كنجيو كنديروا اليوتيوب هكا، يعني اي واحد راه تيكون محتاج شي حاجة باش هكا كيديرها. والحمد لله على كل حال. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم خرجت اختي للطبيعة، خرجت la cour برا من بعد ما سيقته في هذيك الفيديو اللي قبل اللي شفتو معايا قبل، راه هذه هي الكماله ديالهم. هاك النهار كانت عندي مشحره، راني كنت سيقت البيت النعاس ديال الدراري وخرجت. المهم ونفضت هادشي. ومهم الناس اللي ما شافوش الفيديو اللي قبل كنقول لكم اختي سيروا شوفوا الفيديو اللي قبل، هذه راه الكماله ديالو تتمة في العشية شنو درت. صافي كانوا عندي واحد الحيمات هكا، كان خويا جا ما كانش عيد هكا مع الوالدة في الدار، ومع هو ما ساكنش هنا في المغرب، عايش في اسبانيا. ايوا جا وقلت هكا مخلي له حقه، وقلت حتى يجي خويا ونشوي ليه وداكشي اللي كاين البنات. المهم جبت واحد الهبيره عندي، والعجينه كيف ما شفتوا معايا راني قرصتها حجنتها العشية، هادشي كامل البنات درتو في العشيه، راني طلعت دوده في الليل عييت والله العظيم. وصافي وخبزت وصافي، وبديت كندير هكا في القطيبات ديالي، غنخليهم هكا مشرملين يعني واحد الساعة ونص ولا جوج سوايع، خليتهم هكا بيد ما وجدت وبيد ما جا راجلي من الخدمه. راجلي ما كيجيش بكري، كيجي حتى ل 11 ديال الليل، يعني ما غاديش نشعل المجمر يعني دابا راه يلاه 9 هكا ديال الليل، يعني مازال الحال مازال الوقت. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، راكم عارفين دابا الحرارة في العروبية ما كنبقاوش قادرين نجلسوا في الدار. دابا بالنهار كيكونوا الديور باردين، وبالليل البنات هذيك الشمس كتكون يعني تجمعات في الدار، واش فهمتوني؟ دابا بالنهار حيت بالنهار كاين الهوا، ماشي فحال المدينه، يعني دار حدا دار حدا، يعني دار حدا دار، شوية كتلقى دار على دار على الشمس، واش فهمتوني؟ دابا في العروبية من هناك للشمس، يعني ما كاينش ديك اللعبة ديال دار حدا دار، حنا عندنا الدار والمراح وسميتو عاوتاني لهيه تلقى عاوتاني دار وحده اخرى ومراح واحد اخر، يعني جا البرد كيجيك فيك نيشان، جات الشمس كتجي فيك نيشان، ما عندك مناش تهربي مناش تخباي. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، الحمد لله على كل حال. راه اللي جا كيغلبنا، راه حنا غير ضعاف قدام الله سبحانه وتعالى. كتجي الشتا والبرد كنقول والله ممتي البرد، كيجي هكا الصيف كنقول صافي قتلتنا الحراره. ايوا ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي كاين. المهم راه خبيزي صافي راني خبزتو كنطيبتو صافي، القطيبات ديالي. Hello guys, and you see, my name is Sifdin. You know me from the other video in Ramadan Said, and mom is just did the bread. It's called خبز in Morocco, and she did شوا. And everyone, go down below and subscribe and put a like. And see ya. See you later. Goodbye. And I want to show you something. Everyone, just treat people. If you want to treat yourself, you need to treat people because God blessed you and you need to help poor people and you need to help poor people all the time. God blessed you. Goodbye. ايوا صافي وليت راه كنهضر معاكم واحد شي شويه، قال لي ماما والو غنهضر معاهم، كيقول لكم ديروا like وديروا اشتراك لماما. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم هنايا صافي راني وجدت اختي الجليسه ديالي على برا، صافي هنا درنا المجمر وقدناه، صافي وجدت الطبيله ديالي كيف ما شفتوا معايا، وصافي خليت ولدي هو اللي كيوقد المجمر هكا بالسوشوار دغيا بالزربه، صراحة كيوقد الفاخر. صافي هنا راه كان يلاه جا راجلي دابا 11 الليل، صافي بديت هكا كندير الشوا وكنشوف. كيكون هذا هو الفيديو ديالي، مع السلامة حتى الفيديو الجاي.